Bonjour mes chers, alors on va commencer la correction de deuxième exercice. Alors, faire stopper le vidéo باش تشوف les deux questions. Alors وتقدر تاخد دير سكرين للفيديو باش تبقى عندك l'exercice. و après ندوزو ان شاء الله الكوريكسيون de deuxième de l'exercice 2. C'est bon? Bon, donc l'exercice 2. Bien. Alors, pour l'exercice 2, alors question 1, schématiser une boule de pétanque. Les boules de pétanque هما اللي كنقولوهم حنا الكرة الحديدية، هي ديك الكرة اللي كيكونوا يعني بزاف الناس مجموعين وكتبقى كتلوح بول على بول. شافقين هذه هي البيل دو بيتونك. دو ماس 710 غرام. الوغ حنا شنو قلنا؟ لينيتي انترناسيونال دو لا ماس شنو هي؟ هي الكيلوغرام. الوغ بوغ باسي من الغرام كيلوغرام اون ملتيبليي فوا اش fois 10 à la puissance moins 3. Gramme kilogramme 10 à la puissance moins 3. Soit on dit 710 10 à la puissance moins 3. Ou là, on dit 0, 71. Posé sur un plan horizontal. يعني هاد la boule حطيناها في واحد le plan horizontal. Alors هنا قالك représenter le poids P de cet objet en précisant ses caractéristiques. وعطيك واحد l'échelle اللي هو كيقولك 1 cm représente 2 نيوتن. Alors هذه غادي نشرحها لكم مي ابري ما غاديش نبقى نديرها حيت هذه كانت في التروازيام اني كوليج بارفوا كدار في 5 في بروميير اني ليسي حتى دوزيام اني ليسي ما كنبقاوش نديروها. يعني في سيزيام ما كنبقاوش نديروها. الوغ هنا حتى دابا ما عندكمش نشرحها لكم غير بو انفورماسيون صافي. مي من بعد فاش تبقى هاد الريبريزونطاسيون بليشيل حنا كنديرو سون ايشيل كنجيو كنريبريزونطيو صافي. Alors, schématiser, ça veut dire faire un schéma. Question 1. Plan horizontal. Voilà. Alors, un plan horizontal. Haya. La boule. ياك alors شوف هنا الى لاحظتي هنا كاين الكونتاكت في هاد البوان. بون حنا درناها قالك ريبريزونطي لو بوا بي ديما فين كنبداو من الميليو ديال لوبجي وكيكون فيرتيكال والسونس ديالو فيغ لو با. فوالا ها هي بي. متفقين؟ ولا بغينا بدوموندا لك عاوتاني شنو ياك بغا غير بي باقي ما باغيش ار فاش نبغيو ار غنرجعو لها. قالك لي كاركتيرستيك ياك باردون دو بي. alors اش نبداو لو بوين دابليكاسيون. لو بوين شكون هي؟ alors اش غنديرو هو لو سونتر دينيرسي جي. شكون هو البوين دابليكاسيون؟ لو سونتر d'inertie G. alors ديما البوان دابليكاسيون كتبدا من جي. فين هي جي؟ ها هي جي هادي اللي لداخل. متفقين؟ alors هادي الاولى. دوزيام لا ديريكسيون. لا ديريكسيون ديال من توجور ياك اون سيبل اش بي. متفقين؟ يعني le point d'application de la force P هي السونتر d'inertie G. la direction de la force P شنو قلنا هو الفيرتيكال ياك الفيرتيكال لا فيرتيكال. هنا فيرتيكال عندنا بليزيور فيرتيكو قلنا كاين واحد هنا واحد هنا واحد هنا واحد، ولكن هذاك اللي غادي يدوز من جي فيرتيكال كي باس
ياك par le centre G ياك. لو سونس ديما شوف بي فين غادا بادية من جي وفين غادا vers le bas. شنو قلنا du point G vers le bas vers et اش باقي لينا l'intensité ou bien الموديول ولا كنقولوا لا نورم قلنا هادو سوا كنقول نورم موديول انتونسيتي. كيفاش كنكالكوليوها؟ عندنا واحد الغولاسيون حيت هو ما عاطينيش لانتونسيتي ديال بي، عندنا واحد الغولاسيون ام فوا جي، عاطينا ام و جي سي بون. شنو قلنا ام شحال هيا 710 غرام، باش نحولوها لكيلو غنضربو في 10 على بوسونس موان 3 و جي ما عطيناش جي، فاش ما كيعطيونا جي كناخدوها حنا 10 عطاها لك كتاخد لا فالور ديالها سي بون. الوغ اش تعطينا هادي هي 7,1 نيوتن، هادي بي متفقين. الوغ نرجعو لهاد 1 سنتيمتر ريبريزونت 2 نيوتن. اشنو نقصد بها؟ نكملوها هنا. كيقولك بان 1 سنتيمتر elle représente 2 نيوتن، مي حنا شحال عندنا 7,1 نيوتن، ناخدوها راه بريسك هي 7. الوغ باش نغوبريزونتي 7 نيوتن شحال خاصني من سنتيمتر؟ الوغ لا بغينا هذيك اكس هي شنو 7 فوا 1 انديفيزيوها سور 2 ياك، هذه كنسميوها اشنو لا ريغل دو 3 متفقين. الوغ 7 سيغ 2 شحال تعطينا 3,5 سنتيمتر، يعني باش نروبريزونتي 7 نيوتن خاصني تكون 3,5 سنتيمتر. ولكن شكون هي هذه؟ هي ديال longueur de P، يعني P هذيك لا فلاش ياك دو لا فلاش هيدو هادي دو بي، يعني لا فليش دو بي خاصها تكون من هنا، الوغ من هنا لهنا خاصها تكون 3,5 سنتيمتر متفقين. حنا هادي ما كنخدموش بها، يعني الطول ديالها كتشدها كتعبرها بشي غير من هنا كتبقى غادي كتراسي كتوصل 3,5 كتوقف وكتراسي بي، هادي ما كنديروها سي بون. الوغ اون باس 2 ياك اش كيقول لنا في 2 lorsque l'objet est en équilibre ياك l'objet est en équilibre. Alors هنا quelle est la relation vectorielle liée le poids P de l'objet et la résultante R des forces de constante ياك de contact pardon. Alors هنا كنا درنا parmi H les conditions d'équilibre، قلنا هذه كنا شفناهم في 3e année collège les conditions d'équilibre ياك، هادي نديرها رابيل. شنو كاين بان par exemple P et R ياك ayant H la même direction ياك Z la même direction ياك la même intensité ياك et les sens des forces opposées. Pardon, opposées. هادو هما لي 3 كونديسيون، هادي قلت لكم كامله غابيل متفقين. الوغ نرجعو لهادي، قالك لا غولاسيون اللي كتخلي لك بي و ار ياك فاش في لي كونديسيون ديكيليبر. راه هنا لا غولاسيون شكون هي البرانسيپ دينيرسي.
هي كتقول لنا اش P plus R est égal vecteur nul. متفقين؟ اللي هي إلا قلنا P est égal moins R. يعني هنا كيفاش كتكون P مع R؟ شوف كاين الموان، يعني صافو دير P راه هي لوبوزي ديال R. متفقين؟ وإلا دوينا على لانتونسيتي فاش غادي ندير المودول غنلقى لانتونسيتي ديال P est égal R. هاي قلنا لا ميم انتونسيتي او دو سونس اوبوزي، وبيان سور كتكون عندهم ميم ديريكسيون باش نقولو P est égal moins R. متفقين؟ الوغ وهذا هو اش كنسميو، هذا سي لو برينسيپ دينيرسي. حيت لو برينسيپ دينيرسي اش كيقول لنا؟ لا سوم ياك دي فورس اكستيريور est égal vecteur nul. هو هذا. سي بون. شنو بقى لينا؟ représenter dans ces conditions la résultante R ou préciser ses caractéristiques. Alors pour représenter R ياك نمشيو للشيمه الاولى متفقين ونمشيو représenter R. R منين كتبدا؟ من لو بوين دو كونتاكت بين لابول و لو بلون. ها هي، وقلنا ديما كتكون فيغ لو هو. متفقين؟ الوغ شوف كيفاش دايره ار مع بي، راهما اوبوزي عندهم ميم ديريكسيون، وغادي تكون لانتونسيتي ديال ار هي لانتونسيتي ديال بي. يعني هادي الا كان الطول ديالها 3.5 سنتيمتر حتى هادي تكون 3.5 سنتيمتر. سي بون. هادي كتبدا من هنا من البوين دو كونتاكت بين لابول و لو بلون، و بي كتبدا من لو سونتر دينيرسي. متفقين؟ الوغ شوف هاهي هادي بي باديه، هاهي اللي بالفيغ باديه من الوسط، وشوف ار منين كتبدا. الوغ راه ما كيبداوش من لو ميم بوين. شتا هاهي وحده من هنا وحده من هنا. سي بون. الوغ لي كاركتيريستيك نرجعو. كاركتيريستيك دو ار. سي بون. الوغ سمعني الله يرضي عليك. توجور ياك on a H les mêmes caractéristiques. Le point d'application en général, le point d'application c'est le point d'impact ياك ديال لو بلون على لا بول. ها هو فين هذا ما سميناش، نقدروا نسميوه البوين ا، ولا ما كانش البوين ا نقدر نقولوا لو بوين ياك de contact entre le plomb et la boule. Pardon. C'est bon? Alors, la switch, la direction. Comme vous voyez, on chauffe la direction. Je n'ai la direction. Voilà, il y a le vertical. Dis-moi, le vertical, il passe même le point d'application. La verticale qui passe par le point d'application. Quoi encore? C'est le sens. Le sens. Ah bon, le sens chauffe bien le sens ديال R vers le haut. ولكن منين بدا الديبار؟ من البوان دو كونتاكت. شوف بادي من هنا وغادا vers le haut، ولا تقدر تقول du bas vers le haut. بحال هنا قلنا هنا du point G vers le bas، تقدر تقول du haut vers le bas. ياك possible. Alors du point d'application vers le haut. Yak. Alors l'intensité, on a déjà dit d'après le principe d'inertie que l'intensité de P presque est l'intensité de R. On a trouvé que P est égal à 7,1 newton, alors que R est égal aussi 7,1 newton. C'est bon. Voici la correction de
de l'exercice 2. Alors après, on va passer l'exercice 3. Alors, Inch'Allah, نشوف la prochaine vidéo.